باش يفاجئ اكثر من واحد قاعد يتفرج فينا. بعد 20 سنة عدد الاطفال المولودين في المغرب خارج اطار الزواج باش يوصل ل 50% من جملة المواليد، هذه حسب اخر الارقام الموجودة في المغرب. هنايا قصومي عندها التفاصيل من مكتب نسمه في المغرب. مرحبا بك حمزة ومرحبا بكل ناس نسمه. على ما كيبان انه تم دق ناقوس الخطر حول الموضوع ديال نقولوا تزايد الاطفال يعني خارج مؤسسة الزواج. لهذا الغرض هذا حضر معنا السيدة عائشة شنا، رئيسه جمعية تضامن النسوي. مرحبا بك مدام. اهلا وسهلا ومرحبا بكم. بارك الله فيك. طيب، مؤخرا سمعنا انه يعني النسبة ديال الاطفال يعني اللي مولودين خارج مؤسسة الزواج فوق 2030 او في السنوات المقبلة غادي يوصل ل 50%، يعني اي ما يعادل النص ديال وليدات المغاربة كلهم غادي يكونوا يعني مولودين في ظروف اللي هي غير شرعية. طيب، نبغيو نعرفوا يعني ما مدى صحة هذا الخبر، واش فعلا، ونبغيو نعرفوا على ايش كتعتمدوا في الحصول على هذه الاحصائيات هذه. في الحقيقة كان بحث دارته جمعية انصاف ولقات بان ما بين 2003 2009 اكثر من 500 الف طفل قل من 7 سنين تولدوا غير اطار زواج، ولدوهم اكثر من 200 الف ام عازبه، بما يتسمى ام عازبه، يعني 11.46% ديال الاطفال اللي كيخلقوا خارج اطار الزواج يوميا على حسب الارقام. كنقول الارقام البيضاء لان كاين ارقام سوداء، وهذا الشيء الناس كلهم كيعرفوها. كيتزاد 100 طفل غير اطار الزواج يوميا في المغرب. طيب، شنو الحل في نظرك استاذه؟ شوفي، تكون مسؤولية على الجميع. الام اللي كتولد حنا متيقنين منها بلي هي الام. مدونة ديال 2004 كتعطي الحق الاب الطبيعي اعترف بولده، ولكن هذا راه كان مكسب عند المغاربة من قديم الزمان، وربما كان في تونس والجزائر والدول العربية كلها. اليوم كاين تحليل الجينات، وهذا تحليل الجينات نقدروا راه المصدر ديالو الاول علم القيافه اللي كان كيدار في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، اللي كانوا كياخذوا الوصف ديال المراة اللي ولدت، الوصف ديال الطفل اللي تولد، والوصف ديال الاب اللي هو يعني هو اللي كان متهم بالابوه، وكيجيبوا راجل اخر اللي ماشي متهم، وكيجيو جوج شهود وكيوصفوا المراة والطفل والسيد، وكانوا كيلحقوا الولد بباه. يعني شوفي هذه الحكمة اللي كانت عند المسلمين، كيفاش الاسلام اللي جا نور واللي جا حق ولا هو اللي ضد شعبه، ضد الناس اللي تابعين ليه. يعني شي حاجة اللي كنجر ناقوس الخطر، اييه، باش الانسان يجلس بعقله. حنا ما كنطلبوا والو، يعني ما بغيناش نشبهوا للغرب. الغرب هو الغرب وحنا حنا، انما عندنا حاجات اللي هما ديالنا حنايا في مكاسبنا نستعملوها اليوم. علاش نغطيو عليها ونغطيو الشمس بالغربال؟ شكرا لك استاذه، بارك الله فيك.